عليكم، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير وصحة وسلامة يا رب، وكل عام وانتم بخير، وان شاء الله يا رب يعود عليكم العيد بصحة وخير وسلامة وطيبة خاطر. اليوم حنسوي هذا الصمون، ومثل ما شفتوا بداية الفيديو راح اخذكم ياي مشوار كلش حلو، وراح تمتعون بهذا الفيديو. طبعا راح اعطيكم سر المخابز وسر هذا الصمون البرجر اللي ناخذه وما نعرف احنا شلون ينجح ويانا. اني وحده من الناس صراحه ما دا ينجح وياي، بس بحثت وجبت لكم السر الصمون البرجر. مثل ما شفتوا انا قد خليت زبده وخليت بيض وخليت طحين وخليت ملح اكيد وباكيت خميره. وهذا السر شنو قد خليت؟ ثاني خليت خاشوقتين طحين وخاشوق الشكر وخل ولبن، خمرتهم على صفحه وبعدين درتهم على العجين. هو هذا سر المخابز اللي يسمون محسن، طبعا محسن الخبز، وحتى يبقى ويانا فتره طويله ما تخرب العجينه ولا تتفتفت. هذا السر. ايش قد قلنا خلينا؟ خاشوقتين طحين وخاشوقة من الشكر وباكيت بيكنج باودر ورشة من الخل. طبعا آخر شي عجنتها العجينة، وآخر شي خليت لها زيت، وأبدي أفتح العجانة. وإذا تريدون تعجنون بيتكم بس يراد لها عجن من صدق يعني. شوفوا شلون صارت مثل القطن وياي. هنا أغطيها أخليها ترتاح وبعدين أشتغل بيها. هنا من بعد ما خمرتها تقريبا نص ساعة هنا أبدي أقطعها، وانتم شلون تريدون بديكم تشنقوها، يعني الشنقة اللي تناسبكم. طبعا هنا راح أشنقها وأسويها هيك شلون دوائر شلون ما تحبون انتو، بس ونخليها بالصينية بس بين كل وحدة والثانية تخلون مسافة، حتى لأن هي اوريدي راح يعني تتفاعل العجينة ويبدي يكبر حجمها. وهنا راح أخلي بيضة، طبعا أدهنها بالبيض شوية خل وحليب ورشها بالسمسم والحبة البركة. وهنا هذا الكيس أدهنه حتى من أغطيها حتى تتفاعل بعد أكثر، تعطي النتيجة اللي أنا أريدها حتى لا يلتصق. أغطيها بالكيس وأخليها مكان دافي حتى مثل ما قلنا تتفاعل وتصير البرجر لفة، يعني لفة مثل المحلات اللي احنا ناخذها. يلا شوفوا لي هذا الصمون، يعني من صدق أنصحكم تجربوه ونبطل ناخذ الماركة صراحة، لأنه مو مثل قبل. صارت الصمونة كلش غالية يعني، وأشوفها ما بيها بركة. بين إذا نسويها بالبيت كاسين طحين والبيكنج باودر موجود والخميرة موجودة، وما شاء الله بيوتنا كلها عامرة بهذه المواد اللي يعني الموجودة، احنا نسميها الأساسية الطحين والبيكنج باودر والفانيلا والحليب. فأني أفضل حبايب والله لا تتعازون، روحوا سووها وعن جد راح تتمتعون بهذا اللفات الطيبة. وطبعا البرجر أنا مسويته، وإذا حبيتوا روح على القناة وراح تلاقون وصفة البرجر، وإذا حبيتوا كتبوا لي راح أنزل لكم البرجر. ومن الفيديو هذا حبايب أقول لكم فضلا وليس أمرا اشتركوا بالقناة حتى تستفادون من فلوكاتي وأكلاتي البسيطة. يلا هسه تعالوا خلينا نروح على مشوارنا الحلو. جنايدن باي لاملار أبي باي لاملار عشان نصعد بالدولمش. فتح الباب طبعا تنتظرنا باي لاملار. جنايدن.
شوف هاي الصابة. عبد الله اي باقي الاملار كزلار. ها سوسو، ها شلون المكان يخبل مو؟ ايش ننصح الحبايب يجون؟ اكيد والله حبايب من صدق يعني مكان منتهى الجمال والروعه، وشوفوا المكان يخبل. شوفوا الانتيكات ابد يعني بشي مكان حبايب انصحكم تجون له. هذا مختص يعني مشهور بسامسون، يعني شويه يطلعون عن سامسون. هذا مشهور بالملمين، يعني تفوتكم هذه الاجواء. يلا تعالوا نروح نكمل سفرتنا. فتشي ابد عاينه. لوز مطلومه لوز. انت وين جاي لوز؟ تريقنا بهذا المطعم. طبعا هذا مشهور بالمنمين التركي، يعني انصحكم تجربوه. وخلصنا طبعا السفره مالتنا، هنا جينا على هذه الشلالات جبال سامسون. هموم الورد. احكي لي بالله شلون الاجواء، شو تقولين؟ حلوه؟ هاي ارض الربيع الدائم الاحلام. اي والله حلوه مو؟ اقول لك يعني مو شرط الا واحد يروح يعني خارج سامسون، ترى هنا الاجواء مو قاصره. بس تعال شلون راح ننزل من هذا؟ شوف هذول شلون نازلين. انزل عادة وتنزلي من هنا اسوان يا معوده. انزل والله. الله شوف الشمس شلون طلعت قد حلوه. والله نزلت قلت ما اقدر الا اصور لكم، يعني حرام اشوف هيك مناظر حلوه وما اصور لكم. شوفوا نزلت منا وجيت هنا. مامون مطلمه.
عليكم يلا. تمنيت الغالين وياي بهذا المي ايش قد حلو. شوفوا يلا شو نقول يلا؟ شمال العراق. يلا بعد السلامة لين صار الفيديو طويل عليهم. يوسف يلا باي باي. يلا ان شاء الله يا ربي يا ربي ينطونكم اقامة وتستقرون هنا يا رب. يرجع العراق ويرجع سالم غانم ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله يا رب ان شاء الله. مثل هذا المي. ان شاء الله يا رب. هاي لازعين حديتكم هاي شنو؟ هذا خير. واغتسلوا بماء بارد وشراب. يلا ان شاء الله. تعالي خلينا